السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان من بنود صلح الحديبية الموقع سنة 6 هجرية بين الرسول محمد صلى الله عليه وسلم وقريش أن من أراد الدخول في حلف الرسول صلى الله عليه وسلم وعهده دخل فيه، ومن أراد الدخول في حلف قريش وعهدهم دخل فيه. فدخلت قبيلة خزاعة في عهد الرسول الأمين، ودخلت بنو بكر في عهد قريش. كانت بين هاتين القبيلتين حروب مستمرة، فأراد بنو بكر أن ينالوا من خزاعة ثأرا قديما لهم، فأغاروا عليهم ليلا وقتلوا منهم جماعة. وأعانت قريش في الخفاء بني بكر بالسلاح والرجال، خارقة بذلك بنود الصلح مع الرسول صلى الله عليه وسلم. فأرسلت خزاعة إليه تخبره بالأمر، وأن قريشا غدرت بحلفائه. أمر الرسول المسلمين بالاستعداد للخروج إلى مكة نصرة لحلفائهم، وأوصى بكتم الأمر عن قريش حتى يباغتها جيش المسلمين. أدركت قريش خطورة ما أقدمت عليه، وأنها دخلت في ورطة، فسافر زعيمها أبو سفيان بن حرب إلى المدينة المنورة لعلاج المشكلة وتجديد الصلح مع الرسول محمد صلى الله عليه وسلم. ولكنه وجد أن فرصة ذلك فاتت، لأن الرسول عزم على الغزو وأمر بالتجهز له. في يوم 10 رمضان سنة 8 هجرية خرج الرسول محمد صلى الله عليه وسلم من المدينة لفتح مكة بجيش قوامه 10,000 جندي من أصحابه، وطلب من القبائل المسلمة حول المدينة الخروج معه، فلحق بهم منهم 1000 رجل، فصار مجموع جيش المسلمين 12,000 جندي. سار الرسول والمسلمون معه صائمون، فلما وصل إلى مكان اسمه الجحفة لقيه عمه العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه، وكان قد خرج بأهله وعياله مهاجرا إلى المدينة، فاصطحبه في طريقه إلى مكة. فلما وصلوا وادي مر الزهران القريب من مكة، ركب العباس بغلة الرسول صلى الله عليه وسلم البيضاء، وانطلق يبحث عن أحد يخبره بمقدم جيش المسلمين لفتح مكة، ليبلغ قريشا بذلك، يحثهم على طلب الأمان من الرسول قبل أن يدخلها عليهم محاربا بقوة السلاح. في هذه اللحظات كان أبو سفيان خارج يتجسس الأخبار، فلقيه العباس ونصحه بأن يأتي معه ليطلب له الأمان من الرسول، فجاء معه. ولما دخل عليه قال الرسول صلى الله عليه وسلم مخاطبا أبا سفيان: ويحك يا أبا سفيان، ألم يأن لك أن تعلم أن لا إله إلا الله؟ ألم يأن لك أن تعلم أني رسول الله؟ أعلن أبو سفيان إسلامه، فقال العباس: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل يحب الفخر، فاجعل له شيئا. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: نعم، من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق عليه بابه فهو آمن، ومن دخل المسجد الحرام فهو آمن. غادر جيش المسلمين مر الزهران متوجها إلى مكة، فمرت على أبي سفيان كتائب جيشهم الواحدة تلو الأخرى، مما أثار الرعب في نفسه، فاقتنع بأن خسارة قريش ستكون محققة إن هي حاولت منع المسلمين من دخول مكة. أسرع أبو سفيان إلى قومه صارخا بأعلى صوته: يا معشر قريش، هذا محمد قد جاءكم بما لا قبل لكم به، فمن دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق عليه بابه فهو آمن، ومن دخل المسجد الحرام فهو آمن. فتفرق الناس واحتموا بدورهم وبالمسجد الحرام. ولما وصل الرسول الكريم إلى ذي طوى وزع جيشه إلى 3 أقسام: قسم أمر عليه خالد بن الوليد وأمره أن يدخل مكة من أسفلها، وقسم أمر عليه الزبير بن العوام ومعه راية النبي محمد وأمره أن يدخل مكة من أعلاها، وقسم أمر عليه أبا عبيدة بن الجراح وأمره أن يسلك بطن الوادي. ووجه الرسول أمراء الجيش 3 بأن يكفوا أيديهم ولا يقاتلوا إلا من قاتلهم. دخل الجيش الإسلامي مكة ولم يواجه جيشا محاربا من أهلها، باستثناء اشتباك محدود وقع بين جيش خالد بن الوليد ومجموعة قليلة من قريش بقيادة عكرمة ابن أبي جهل، رفضت الأمان وأرادت التصدي للمسلمين بالقوة، وقتل في هذا الاشتباك أفراد قلائل من الجانبين. ثم انتهى بفرار فلول مجموعة قريش إلى بيوتهم ليأمنوا من القتل. دخل الرسول مكة من أعلاها وسار والمسلمون بين يديه ومن خلفه وحوله،
حتى دخل المسجد الحرام، فأقبل إلى الحجر الأسود فاستلمه ثم طاف بالبيت، وكانت في يده قوس يطعن بها الأصنام المنصوبة حول الكعبة، وهو يردد قوله تعالى: وقد جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وكان يردد أيضا: قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد، فتخر الأصنام ساقطة على وجوهها. فلما أكمل طوافه دعا سادن الكعبة عثمان بن طلحة فأخذ منه مفتاحها وأمر بها ففتحت، فدخلها وأمر بالصور التي كانت فيها فمحيت، ثم دار في نواحيها وصلى داخلها، ثم خرج منها وأعاد مفتاح الكعبة إلى عثمان بن طلحة وأمر أن يبقى في عائلته أبد الدهر. تجمعت رجالات قريش منتظرين ما سيفعله بهم الرسول الأمين، فتوجه إليهم وقال: يا معشر قريش، ما ترون أني فاعل بكم؟ فقالوا: أخ كريم وابن أخ كريم. قال: فإني أقول لكم كما قال يوسف لإخوانه: لا تثريب عليكم اليوم. أمر بلالا أن يصعد فيؤذن للصلاة على ظهر الكعبة وقريش تسمع. وفي اليوم التالي لفتحه مكة ألقى النبي محمد صلى الله عليه وسلم خطبة عظيمة بين فيها بعض معالم الدين وحرمة بلده الأمين مكة، ثم بايع الرجال والنساء من أهل مكة على السمع والطاعة، وأقام بها بعد ذلك 19 يوما وضح لهم فيها معالم الإسلام وتعاليمه، ورتب فيها الشؤون والإدارة للمدينة.